أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله جدا جدا ما شاء الله. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله جدا يا شيخ. أحسن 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 ما شاء الله. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. إن شاء الله إن شاء الله. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. तकबीर, अजमत कुरान, शान कुरान, जनाब कारी अब्दुल रशीद साहब। الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم
الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله أحسن. وما هو إلا ذكر للعالمين. الله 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 كده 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 ما شاء الله يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله أحسن أحسن ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وما بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا وكواعب
तरह कारी साहब जोर लगा रहे हैं उसी तरह जवाब दें। नारे तकबीर, अजमत कुरान, शान कुरान। जनाब कारी अब्दुल रशीद साहब। صدق الله